بسم الله بديت وعلى النبي صليت عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كامل مهنيين وكامل في صحة جيدة. ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا، هذاك ما نقولوا ما كاش كيما الصحة البنات. المهم البنات، هنايا غادي نشارك معكم مشتريات تاوعي تاع رمضان ان شاء الله. يعني نشرو هكا حاجة للفال، والفنا هذه العادة من بكري. المهم هنا شريت طاجين، كان خاصني هكا ندير فيه برقوق، حاجة هكا خفيفة. وشريت ثاني البنات هذه porte essuie-tout، هذه مازال ما نمونطيها، دوك من بعد نركبها. مليحة بال bois، عجبتني، surtout هذا ال moment راهم هاد الاواني الخشبية هادو اللي راهم بال bois، راهم شفتهم راهم بزاف، راهم tendance. المهم سمحوا لي البنات على la voix، راها جات la grippe شوية واعرة. وشريت ثاني البنات هادو غادي نحطهم فوق ال potager، غادي ندير فيهم صوالح خفاف كيما انا راني شاريه البنات عندي تاع القهوة وتاع السكر، لكن غادي نحطهم كتزيين فوق ال potager. شريت معاهم هذا البلاطو نديره هكا نديرهم فوقه هكا كتزيين، وغادي نعمر القهوة والسكر وندير لاتاي. ندير هادو 3 صوالح ديما نحطهم انا فوق ال potager. اعطوني رايكم البنات. المهم انا هادو شريتهم 55,000 الحبة، وهذيك ال planche شريتها 200 ولا والله ما نكذب عليكم، هذيك مانيش عاقلة عليها. وشريت هذه الصحة la nappe. شريت ثاني الموس ضروري، وين ما نخرج نشري موس معايا، ما على باليش عليهم يحفوا. وشريت ثاني مقلة. بغيت نشريها inox البنات، نصحوني est-ce que المقالي inox مليح. انا عجبتني هذه وما على باليش. المهم نصحوني المقله اللي تكون qualité تاعها مليحة. انا بانت لي هذه مليحة، لقيت ال inox كيما الطاجين بصح كشغل كنت بين وبين. هذه شريتها 350، ها هو ال prix، عجبتني. تاني بانت لي النوعية شابه. وتاني البنات شريت هاد les assiettes. المهم كانوا عندي زوج، زدت زوج معاهم هكا حطه، ولا نبغي نحط مع القهوة ولا نلقاهم هكا فيهم اليدين doré. هادو تاني 55 mille الواحد. هيا كي تبغي تغسلي تقلعي هادوك اليدين، وكي كي تبغي تحطي تركبيهم باش هادوك اليدين يقعدوا لك doré ما يخسرولكش. لازم تنحيهم باش ما يطيرلكش هذاك ال doré، خاطرش يطير بالغسيل بالخف يطير. يجوا هكا شابين في الحطه. وتاني البنات شريت service à café. المهم البنات شريته على حساب الترمويات. الترمويات البنات هذوك كنت شريتهم من قبل، كانوا عندي. لقيت ال service كيفهم، la couleur كيما les ترمويات تاوعي. الترمويات شريتهم من قبل، شريتهم 500,000 البنات، زوج ب500، تاع الاتاي وتاع القهوة. المهم زدت شريت معاهم الكيسان تاع القهوة على حسابهم. وشي تاني هذا ال plat البنات كما كنتم تشوفوا doré شباب، qualité تاعه مليحة. هذا شريته 220 mille. وهو البنات ال service اللي شريته، يعني بان لي مليح، يعني surtout كي لقيت la couleur تاعه كيما التيرمويات شريته. حقيقة كنت رايحة نشري simple، كنت باغية نشريهم blanc، كي لقيت هادو عاودت غيرت رايي. même الفناجيل تاع القهوة كشغل ماهمش صغار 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 تاع ما تنجميش ترفديهم. شوفوا يديهم هنا تنجمي عادي ترفديهم كبار، يعني ملاح. même شوفوا تاع الحليب ما راهمش يعني باسلين، كاين اللي راهم يجوا كبار فوق الحد تحسبيه chope ماشي فنجان. شوفوا هذو تاع القهوة، شوفوا ملاح يعني صغار، ما هم صغار صغار بزاف، ما راهم يعني كبار بزاف. عجبوني، عطوني البنات رأي تاعكم اذا عجبوكم ولا لا المشتريات تاوعي، وانتم ثاني عقوبه ليكم ان شاء الله. كل وحده تشري شراها باغية لدارها وتعمر دارها ان شاء الله. مهم كانوا هذا المشتريات تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبوكم، وان شاء الله تاني المرة الجاية نشارك معكم مشتريات اخرى. شوفوا البنات ها هما الترمويات، شوفوا la couleur كيما الكيسان، شوفوا جاية كريم كيفهم، يعني نفس la couleur، بالك الفوطو ماهيش عاطيتهم حقهم، بصح نفس la couleur. المهم هادو هما البنات المشتريات تاوعي تاع نهار اليوم. وتاني بلا ما ننسى شريت هذه la nappe البنات تاع رمضان كريم، بعدا تبان لكم في les vidéos شابه بزاف. شريت لها تاني الجلد الفوقاني، شريت وحده يعني من تحت ووحده من الفوق، خرجت بزاف شابه la couleur تاعها gris. المهم ان شاء الله يعجبوكم، ونخليكم في امان الله الى فيديو قادم ان شاء الله. سلام.